استنوا يا جماعه، ما تطفوش الشمع، ناخد بس الاول صوره موبايل الجديد ده 100 ميجا بيكسل على فكره. بتحط نفسكم في مواقف بايخه. يلا جاهزين؟ يلا يا جماعه اقفوا كده ورا التورته. يلا 1 2 سي تشيز. معلش هناخدها مره تانية عشان بس محمد ما كانش باص. محمد برضه اللي مش باصص. يلا 1 2. ايه ال 100 ميجا بكسل مش شغالين ولا ايه؟ يا ابني خد موبايل جرب بيه، الناس بقها وجعها. هات يا عم عشان تستريح. خد. يا اخي ابقى شوف قناه كونتراست قبل ما تشتري موبايل، وابقى اعمل لهم سبسكرايب كده وفعل الجرس علشان يوصلك فيديوهاتهم. انت ناقص بقى تقول ان انت خالد جاد. ايه ده؟ ما انت كويس اهو. اشوفك بقى بعد الانترو. يلا بينا. السلام عليكم. اكيد في مره من المرات رحت فيها عيد ميلاد وهوب لقيت نفسك متقمص دور الكاميرا مان، لكن في الاخر بتكتشف ان في مان بس مفيش كاميرا. في الحلقه دي هنتكلم على ازاي تختار الكاميرا الصح لموبايلك علشان ما تتحطش في مواقف بايخه تاني. او بالمناسبه الحلقه دي مش هتبقى بس مخصصه لكاميرات الموبايل، لكن هنتكلم على الكاميرات بشكل عام. وفي اخر الحلقه هقول لك بعض النصايح اللي لازم تبقى عارفها وانت بتصور في ظروف مختلفه. الاول خلينا نتكلم على انواع العدسات، لان دي اللي بتحدد استخدامك للكاميرا. زي مثلا المصورين المحترفين بتلاقي معاهم شنطه كده مليانه عدسات مختلفه، لان مع كل صوره ولا صورتين بيحتاجوا يغيروا العدسه علشان ياخدوا لقطه مختلفه او فريم مختلف. فهنلاقي انواع كتير جدا من العدسات اختلافها ما بين بعضها هو عرض الصوره اللي بتقدر تطلعها مع ثبات المسافة اللي ما بينها وما بين الحاجة اللي بتتصور. وفي طبعا عدسات تانية زوم بتقدر تصور من مسافات بعيدة جدا، وعدسات تانية بتبقى مايكرو بتقدر تصور الحاجات الصغيرة جدا زي النباتات والحشرات. فمن العدسات المشهورة قوي هتلاقي مثلا العدسة اللي بنسميها الفيش اي، ودي عدسة وايد، ودي هتلاقيها مع اغلب الفوتوغرافرز اللي بيصوروا البيزنس ميتينجز او الافراح. فهتلاقيه بيبقى قدامه بتاع 200 واحد كلهم عايزين يطلعوا في نفس الصورة، وهو بكل اريحية بتلاقيه واقف بعيد عنهم ب 2 3 متر وبياخد الصوره بشكل طبيعي جدا. فطبعا اللي واقف في الاطراف بيحس ان هو من المهمشين، وان الناس اللي واقفه قدام الكاميرا دي اهم منه، وتلاقيه بشكل تلقائي بيقول للمصور ابعد شويه عشان اطلع معاك في الصوره. ففي نفس اللحظه دي هتلاقي المصور بص له بصه مش ولا بد ومكمل شغله عادي، لانه بالفعل لو سمع كلامه وبعد شويه هتلاقي كل ال 200 واحد دول بقوا عباره عن جزء صغير جدا من الصوره ما يكملوش تلت الفريم، والتلتين التانيين هيبقوا مناظر طبيعيه. على الناحيه الثانيه بقى مستخدمين الموبايل ما بيقدروش يغيروا عدسات بنفس الطريقه، فهنلاقي الشركات بتلجا انها تجهز الموبايل باكتر من كاميرا علشان يناسب ظروف التصوير المختلفه، وباستخدام السوفت وير نفسه بتقدر تبدل ما بين الكاميرات. فبالترتيب كده هتلاقي مثلا الكاميرا التليفوتو عرض الفريم بتاعها مثلا قد كده، والكاميرا الوايد هتلاقيها اكبر شويه، والالترا وايد هتلاقيها اكبر منهم هما الاثنين. وكل ما يزيد العرض كل ما يبقى فيه عناصر اكتر دخلت معاك في الصوره، فمش بالضروره تلاقي نفسك على طول بتحتاج تستخدم الكاميرا الالترا وايد، لكن في اغلب الوقت هتلاقي نفسك بتستخدم الكاميرا التليفوتو بشكل كبير. وهنلاقي برضو عندنا عدسات اللي هي البريسكوب او الزوم، ودي عدسات ممكن تقرب الحاجات اللي انت بتصورها لحد 5x، وفي طبعا عدسات بتوصل لاكتر من كده. وعدسات البريسكوب دي بتبقى مختلفه شويه من ناحيه التركيب، كل عدسات تقريبا بتبقى متوجهه ناحيه الحاجه اللي انت بتصورها، لكن البريسكوب بتبقى مختلفه شويه، وده راجع لسبب ان العدسات نفسها بتكون اطول علشان تقدر تجيب لك زوم اعلى من العدسات الثانيه اللي بيوصل ل 5x. ولان كاميرات البريسكوب بتبقى عباره عن عدسات كتيره ورا بعضها عشان توصل للزوم المطلوب، فعلشان يقدروا يركبوا عدد العدسات دي كلها لازم يركبوا الكاميرا نفسها يا اما بالطول يا اما بالعرض، وده طبعا لان سمك الموبايل نفسه ما يكفيش. وفي الاخر بيحطوا زي مرايه صغيره هي اللي بتستقبل الصوره من بره، وفي الاخر بتقلب الصوره على حسب وضعيه الكاميرا اللي متركبه. وميزه الكاميرا البريسكوب انها لما بتعمل زوم ما بتاثرش على الكواليتي بتاعت الصوره اللي انت بتصورها، وده لانها بتستخدم الاوبتيكال زوم عن طريق العدسات اللي متركبه، وده على عكس الديجيتال زوم اللي بيعمل كروب على حته معينه اللي انت محتاج انك انت تقربها، لكن هو في الحقيقه مش بيقرب، هو بيقعد يكبر الحاجات والبيكسلز الصغيره عشان يوضحها لك اكتر، وده طبعا بيأثر على كواليتي الصوره في الاخر. لكن لو الكاميرا اللي انت بتصور بيها الميجا بيكسل بتاعها عالي الى حد ما هتطلع لك نتائج مرضيه، لكن كتير مننا بيتخدع في رقم الميجا بيكسل ويفتكروا ان كل ما الرقم ده بيعلى كل ما هقدر اصور صوره اوضح ويكون فيها تفاصيل اكتر والالوان بتاعتها بتكون احسن وافضل. خليني اقول ان الكلام ده مظبوط بنسبه 50%، لكن مش هو ده الاساس اللي تخلي الصوره واضحه والوانها كويسه. امال الميجا بيكسل دي لازمتها ايه؟ بص يا سيدي،
فاكرين اول حلقه من سلسله يعني ايه مواصفات؟ شرحنا الفرق ما بين شاشه الموبايل وشاشه التلفزيون من حيث عدد البكسلز، وقد ايه عدد البكسلز بيأثر على دقه الحاجه اللي احنا بنعرضها. عامه لو ما اتفرجتش على الحلقه دي هسيب لكم اللينك بتاعها في اخر الحلقه. فالميجا بكسل في الكاميرات بالظبط نفس طريقه الشاشات، كل ما عدد الميجا بكسلز بتزيد كل ما هقدر اصور صوره اقدر اعرضها بشكل اكبر، او اطبعها على بانر او بوستر كبير، او اعرضها حتى على البروجيكت، وتكون لسه محتفظه بدقه الخطوط اللي فيها وما تتحولش لمربعات. فلما الكاميرا الميجا بكسل بتاعتها بتبقى عاليه تقدر تصور الصوره وتعمل فيها زوم ان من غير ما الكواليتي بتاعت الصوره تتاثر بشكل كبير. لكن ليه بقى بقول لك ما تخدعش برقم الميجا بكسل؟ لان ببساطه لو انت بتصور بكاميرا 8 ميجا بكسل بس فدي كافيه جدا انها تطلع لك صوره بجوده 4K، فهتبقى واضحه جدا وفيها تفاصيل كتير لو انت بتتفرج على الصوره من الموبايل. ولو انت حتى حبيت انك انت تعرض الصوره على شاشه 65 بوصه هتلاقي برضو الصوره الى حد ما معقوله جدا. لكن بقى لو حبيت تعرضها على شاشه اكبر، بروجيكتور، شاشه سينما، او حتى تطبعها على بانر كبير، هنا بس هنحتاج الكاميرات ال 50 ميجا بكسل وال 100 ميجا بكسل والارقام الفلكيه اللي احنا بنسمعها دي. لكن لو على قد صوره او فيديو في السوشيال ميديا على انستجرام او فيسبوك وهتتشاف على شاشات بحجم الموبايل، ف8 او 16 ميجا بكسل هيكونوا تمام جدا. علشان كده الميجا بكسل مش هو اهم حاجه في المعادله، لكن اهم حاجه بتحدد نقاء الصوره وتخلي الالوان طبيعيه هي كميه الاضاءه اللي داخله على السنسور بتاع الكاميرا. وموضوع كميه الاضاءه ده ففي حاجتين هم اللي بيحددوه. اول حاجه هو حجم السنسور نفسه، وده عامل رئيسي واساسي في استقبال الاضاءه من العناصر اللي انت بتصورها، وخصوصا لو انت بتصور في اضاءه ضعيفه او ليليه. فكل ما حجم السنسور يكبر كل ما هيخليه قادر يستقبل اضاءه اكتر، وبالتالي هيخلي الالوان واضحه وطبيعيه اكتر. وتاني حاجه مهمه وهي الابتشر، ودي نقدر نقول عليها اللايت شيد، وبيكون موجود جوه العدسه نفسها. والابتشر ده هو اللي بيتحكم في كميه الاضاءه اللي داخله على السنسور. فكل ما الابتشر يفتح اكتر كل ما يكون معناه ان السنسور هيوصل له اضاءه اكتر ويخلي الالوان افضل والصور اوضح، وفي نفس الوقت تقدر تعمل البوكا افكت للشخص او الحاجه اللي انت بتصورها. لكن لو الابتشر مقفول ده معناه ان كميه الاضاءه اللي داخل السنسور هتكون قليله، وبالتالي هتكون الصوره مظلمه والالوان مش واضحه، وفي نفس الوقت مش هتعرف تعمل البوكا افكت. والابتشر ده بيتقاس برقم اسمه الاف ستوب، والرقم ده كل ما يقل كل ما يكون معناه ان العدسه دي الابتشر بتاعها افضل. والابتشر ده عشان نفهمه ممكن نشبهه بعين الانسان. فلما بتكون في مكان ضلمه وتطلع مره واحده في شمس قويه بتلاقي الدنيا كلها لونها ابيض، وده بسبب ان الابتشر بتاع عينك بيكون لسه مفتوح لحد ما يبدا يقفل تدريجيا عشان تبدا الرؤيه توضح بالنسبه لك. وعلشان نفهم اكتر موضوع البوكا افكت بيتعمل ازاي باستخدام الابتشر، هات عصايه او قلم صغير وحطه قدام عينيك وقربه جدا وركز فيه بس هو لوحده، فهتلاقي ان القلم او العصايه الشاربنس بتاعتها عاليه جدا، وفي نفس الوقت الباك جراوند هيزي وعامله البوكا افكت. والكلام ده عشان انت فاتح عينيك على الاخر فكل الاضاءه داخله جوه عينك فعامله الافكت ده. لكن لو انت بدات انك انت تغمض عينك شويه هتبدا تشوف العصايه اللي انت تبص عليها، وفي نفس الوقت هتلاقي الحاجات اللي ورا العصايه هي كمان بقت شارب وان فوكس. يعني نتمنى اللي انا عملته ده يطلع كويس. والشاتر سبيد مش بس بيتحكم في نسبه الاضاءه اللي داخل السنسور، لا ده كمان هو المسؤول عن الصوره اللي انت بتصورها ممكن تبقى مهزوزه ولا لا. فكل ما تزود الشاتر سبيد مثلا لارقام لواحد على 2000 واحد على 3000 ظهر لك صوره شارب ومش مهزوزه، لكن في نفس الوقت الصوره ممكن تبقى غامقه. وبالتالي لو قللت الشاتر سبيد لارقام مثلا زي 1 على 60 او 1 على 50 هتلاقي ان الصوره منوره بس ممكن في نفس الوقت تكون مهزوزه. بس الشاتر سبيد العالي ليه استخدام، والشاتر سبيد الواطي برضو كمان ليه استخدام. فهنلاقي مثلا الناس اللي بتصور رياضات سريعه زي الفورمولا 1 هتلاقيه بيحتاج شاتر سبيد عالي علشان الوقت اللي العربيه بتعدي من قدامه يا دوبك اجزاء من الثانيه، فلو ما كانش الشاتر سبيد عالي هنلاقي الصوره بتتصور مهزوزه ومش باين منها حاجه. ولان ظروف التصوير في الاغلب بتكون في شمس قويه او في اضاءه عاليه فما بيتاثرش قوي موضوع انه يعلي الشاتر سبيد على حساب الاضاءه اللي داخله على الصوره. لكن على الناحيه الثانيه الشاتر سبيد القليل ممكن نستخدمه في النايت مود، بس طبعا لازم يبقى ليه ظروف خاصه جدا، وده بسبب ان كل ما هنقلل الشاتر سبيد كل ما الصوره هتبقى مهزوزه، وبالتالي لازم الكاميرا اللي انا بصور بيها تكون ثابته ومفيش اي حركه عليها. ففي الاغلب هتحتاج انك انت تثبت الكاميرا او الموبايل على ترايبود وتصور من بعيد بحيث ما يبقاش فيه اي هزه خالص في الكاميرا نفسها. ومع استخدام الشاتر سبيد القليل فهيدي امكانيه للعدسه والسنسور انهم يلموا اضاءه بشكل اطول من الشاتر سبيد العالي، فهتخلي الصوره الوانها واضحه
ومنوره اكتر. حاجه كمان مسؤوله عن اضاءه الصوره وهي الايزو، والرقم ده كل ما يعلى كل ما يخلي الصور تكون واضحه اكتر، وده بسبب انه بيزود السنسيتيفيتي بتاعه السنسور بتاع الكاميرا واستجابته للاضاءه. لكن في نفس الوقت خد بالك، كل ما هتعلي الايزو كل ما هتلاقي الصوره فاتحه ومنوره، لكن مش هتلاقيها شارب بالشكل اللي انت عايزه، وهتلاقيها الى حد ما منغبشه وفيها نقط بيضاء. وعلى الناحيه الثانيه كل ما هتقلل الايزو كل ما هيقلل السنسيتيفيتي او الحساسيه بتاعه السنسور للاضاءه، فهيضلم الصوره شويه. لكن ممكن تعوضه بالاضاءه الخارجيه فهيطلع لك صور افضل. وبالرغم من الدور المهم للهاردوير اللي احنا اتكلمنا عنه، الا اننا ما نقدرش نتجاهل دور السوفت وير في معالجه الاضاءه والالوان الخاص بالصور اللي احنا بنصورها. فهنلاقي ان بعض الموبايلز السوفت وير بتاعها بيدعم خاصيه ال HDR، ودي خاصيه مهمه جدا في معالجه الالوان ومطابقتها بالواقع بشكل كبير. ده فضلا عن خواص تانية كتير السوفت وير بيدعمها زي الايمج ستابلايزيشن او IS، ودي خاصيه بتخليك لو انت ايدك بتتهز او بتتحرك فتلاقي الصور اللي انت بتعملها شارب وثابته ومفيهاش اي مشكله. وهنلاقي برضو السوفت وير بيدعم خاصيه مهمه جدا اسمها الاوتو فوكس، ودي مهمه جدا وانت بتصور علشان تبقى الكاميرا عامله فوكس على الحاجه اللي انت بتصورها. وفي منها برضو بيقدر يعمل تراكنج للاوبجكت لو هو بيتحرك، فيفضل الحاجه اللي انت بتصورها على طول الفيديو مثلا او الصوره اللي انت بتصورها يكون على طول ان فوكس. واخر حاجه معانا في حلقه النهارده وهي النصايح والارشادات اللي هتفيدك بشكل كبير جدا وانت بتصور اوت دور او اندور. خلينا الاول نبدا بالاوت دور. واول حاجه لو انت بتصور في اضاءه شمس مباشره، ما تخليش الشمس في وش الكاميرا وفي ظهر الحاجه اللي انت بتصورها، لكن اعمل العكس بقدر المستطاع. خلي الشمس في ظهرك انت وتكون في وش الحاجه اللي انت بتصورها، وبكده هتقدر تصور صور منوره واضاءتها كويسه والوانها حلوه جدا. تاني حاجه لو انت بتصور شخص او حاجه معينه وعايز تعمل بوكا افكت في الباك جراوند، اول حاجه لازم تقلل الرقم بتاع الابتشر على اقل حاجه ممكنه. ممكن توصل ل 1.2 او 1.4 على حسب العدسه بتاعتك، لكن مع تقليلك للابتشر ده هتلاقي ان العدسه فتحت على الاخر وتسبب لك لمشكله تانية اسمها الاوفر اكسبوجر، وهي ان الصوره بقت بيضه كلها، ان الصوره بقت ملزوعه. وبالتالي لازم تتحكم في عنصر تاني عشان تقلل كميه الاضاءه اللي داخله على السنسور. في الحاله دي ممكن تزود الشاتر سبيد لواحد على 2000 او 2000 ونص او 3000 على حسب ما الصوره تظبط معاك. تالت سيناريو لو انت بتصور حاجه بتتحرك، ففي الحاله دي انت مضطر انك انت تزود الشاتر سبيد علشان الصوره ما تبقاش مهزوزه. وبالتالي لو انت زودت الشاتر سبيد مثلا لواحد على 4000 او واحد على 5000 فهتلاقي الصوره ضلمت معاك بزياده. وعلشان تعالج الموضوع ده لازم تقلل الرقم بتاع الابتشر على الاخر، فالعدسه تفتح وتلم اكبر قدر من الاضاءه الممكنه، وفي نفس الوقت ممكن تعلي الرقم بتاع الايزو شويه بحيث ان هو يظبط اضاءه الصوره. كل اللي احنا قلناه ده ينفع في اضاءه الشمس في الاوت دور، لكن نيجي بقى لو بنصور اندور او بنصور نايت مود. تصوير الاندور عامه ما بيحتاجش الشاتر سبيد عالي، ممكن لواحد ل 100 او واحد ل 200، الا لو هتصور اطفال وحركتهم سريعه هتحتاج انك انت تزود الرقم ده شويه. وطبعا هتستخدم نفس الطريقه، هتزود الشاتر يبقى لازم تقلل الابتشر، هتزود الابتشر يبقى لازم تقلل الشاتر. الاتنين مع بعضيهم لو زودت ده وزودت ده الصوره هتضلم تماما مش هتشوف منها حاجه. اما بقى لو انت بتصور نايت مود او في اضاءه ضعيفه فانت محتاج تقلل الشاتر سبيد على قد ما تقدر، توصله مثلا 1 على نص او 1 على ربع، فبحيث ان الشاتر يفضل فاتح لفتره طويله فيدخل كميه اضاءه كبيره للسنسور فينور المكان اللي انت بتصوره. لكن ما تنساش ان الكاميرا بتاعتك او الموبايل محتاجين يبقوا مثبتين على ترايبود علشان تتجنب ان الصور تطلع مهزوزه. ومع الشاتر سبيد القليل برضو ممكن تقلل الابتشر على الاخر علشان برضو تحسن جوده الصوره وتحسن جوده الالوان اللي ظاهره لك. وبالمناسبه طريقه التصوير دي هي اللي بتصور بيها العربيات في الشارع بالليل، وتلاقي التيل لايت واخد خط كده احمر كبير، وفي الشوارع مثلا تلاقي العربيات رايحه جايه تلاقي مش باين عربيات لكن باين ان في حاجه بتتحرك. وبس كده، ده كان كل حاجه معايا في حلقه النهارده. لو عجبتك الحلقه ما تنساش تعمل لايك وشير الحلقه دي مع اصحابك عشان يستفادوا هم كمان، وما تنساش تكتب لنا في الكومنتات لو عندك اي اسئله او استفسارات عشان نجاوبك عليها. سلام.